الحمد لله رب العالمين. الحمد لله مجيب الدعوات وكاشف الكربات، وصلى الله وسلم على أزكى البريات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شأن الدعاء عظيم ونفعه عميم ومكانته عالية في الدين، فما استجلبت النعم بمثله ولا استدفعت النقم بمثله، ذلك أنه يتضمن توحيد الله وإفراده بالعبادة دون سواه، وهذا رأس الأمر وأصل الدين. وإن شهر رمضان لفرصة سانحة ومناسبة كريمة مباركة يتقرب فيها العبد إلى ربه بسائر القربات، وعلى رأسها الدعاء. ذلكم أن مواطن الدعاء ومظان الإجابة تكثر في هذا الشهر، فلا غرو أن يكثر المسلمون من الدعاء في هذا الشهر. ولعل السر في ختم آيات الصيام بالحث على الدعاء في قوله تعالى: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أسأل الله عز وجل أن يجعلني وإياكم من المقبولين ومن عتقائه من النار، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد.